حاليا إسرائيل تمتلك الماء، الكهرباء، الإنترنت والهواء. الهواء ممكن يقطعوا عنا، حرفيا ما بنملكش إشي غير الأواعي اللي علينا ملابسنا. معظمنا شاف وبيشوف الأحداث اللي بتحصل، مشاهد مؤلمة من أفعال ناس مفيش في قلوبها رحمة. ولكن هتصدق لو قلتلك إن ده مش جديد؟ لو رجعت للتاريخ هتكتشف إن القصة دي بتتعاد كل 10 أو 20 سنة. قصة مؤلمة متعاطفين معاها وإحنا مش عارفين جذورها. عشان كده قصة النهاردة هي قصة فلسطين. فلسطين أرض عربية منذ آلاف السنين. على مر السنين في شعوب كتير جدا بتحاول إنها تسيطر على الدولة دي، وده ليه أسباب كتير. زي موقعها الجغرافي، فلسطين بتتوسط العالم حرفيا، بتربط بين 3 قارات، آسيا وأفريقيا وأوروبا. كمان بتجمع بين البحر المتوسط والبحر الأحمر، ده غير إنها بتربط بين المحيط الأطلسي والمحيط الهندي. احتلها أكتر من شعب وسيطر عليها أكتر من إمبراطورية زي الروم والفرس. بعد كده تم فتحها في عهد عمر بن الخطاب ودخلت تحت الحكم الإسلامي. بعد كده عاشت تحت الحكم الأموي والعباسي والفاطمي. بعد كده جه الصليبيين واحتلوها لحد ما حررها صلاح الدين الأيوبي سنة 1187 ودخل القدس. بعد كده المماليك جم سيطروا عليها، اللي اتهزموا بعد كده على ايد العثمانيين، وتبدأ تضم الدولة العثمانية فلسطين لأراضيها سنة 1517، اللي هنا بتبدأ فيها المشكلة بتاعتنا. فلسطين في الوقت ده كان زيها زي أي أمارة أو إقليم عربي، بيحتضن للثلاث ديانات السماوية، الإسلامية والمسيحية واليهودية. I'm a Palestinian. From 21 until 48, I carried a Palestinian passport. There was no such thing in this area as Jews and Arabs and Palestinians. اليهودية في الوقت ده كانت أقلية جدا، ويقال إن في القرن ال16 عدد اليهود لم يتجاوز 5000 نسمة. نسبتهم كانت قليلة جدا، ولكن كانوا عايشين في سلام، ما كانش فيه أي خطر بيهددهم، على عكس يهود أوروبا اللي كانوا بيعانوا من أشد أنواع العنصرية والتنمر والاضطهاد الديني والتطهير العرقي. في حوادث كتير جدا تشهد على الكلام دوت، زي طرد اليهود من الأندلس، طبعا المحرقة اللي عملها هتلر وحرقهم في ألمانيا. اللي كان بيحصل ليهود أوروبا من اضطهاد وظلم كان عكسه تماما بيحصل في المجتمعات العربية، وده كان سبب قوي يخلي اليهود انها تهاجر من اوروبا ومن كل حتة في العالم وتتجه للبلاد العربية، واهمهم كان فلسطين اللي هي اصلا كان محطوط عليها العين من القيادات الصهيونية اللي هي ما كانش معلن عنها في الوقت ده. Two former American vessels carrying nearly 4,000 Jewish refugees arrive at the port of Haifa, Palestine. Jammed like cattle on the rusty craft, the fugitives end their bleak voyage, which began at a Black Sea. And we went from Italy to Palestine. It was not Israel yet, it was Palestine. Yeah. How did you get, you went by boat? By boat. اليهود بدأوا يهاجروا لفلسطين في بداية الحكم العثماني، وبحسب التقديرات الصهيونية اليهود في فلسطين في الوقت ده كانوا ما يعدوش 5000 نسمة. معظمهم كان بيهاجر لفلسطين بعد طردهم من اسبانيا، والهجرة دي كانت هجرة دينية بحتة ما فيهاش اي نوع من انواع التخطيط. استمر الوضع كده لحد سنة 1881 وصل فيها عدد اليهود في فلسطين 5 أضعاف، وصل عددهم ل 25000 نسمة، وكانوا بيعيشوا من الصدقات اللي كانت بتجيلهم من أثرياء اليهود بالخارج. بعد كده بسنة بدأ اليهود يهاجروا لفلسطين بهدف سياسي ضمن الحركة الصهيونية اللي برضو في الوقت ده ما كانش معلن عنها بشكل رسمي لغاية هذه اللحظة. في الوقت ده بدأت السلطات العثمانية تاخد بالها ان في أعداد يهود بتهاجر بشكل زيادة عن المعتاد لفلسطين، بدأت تفرض قيود على الهجرات دي. بس اليهود ما غلبوش، كانوا بيسافروا كحجاج بتصاريح مؤقتة، واول ما يوصلوا البلد يعيشوا فيها بشكل غير قانوني زي اي حد سافر وخد تأشيرة بلد، واول ما نزل كسر الفيزا وفضل عايش فيها بشكل غير قانوني ويبدأ هربان من الحكومة. ولكن هنا اليهود ما كانتش بتهرب من الجهات الحكومية، كانت بتتحامى في القنصليات الأجنبية اللي موجودة في القدس في الوقت ده، زي بريطانيا وأمريكا، اللي هم قال يعني يدعموا الطوائف المضطهدة في البلاد. فضلت عمليات الهجرة تستمر بالشكل ده لفترة، وفضل عدد اليهود في فلسطين يزيد وامتلاكهم للأراضي يزيد، والموضوع يبان انها مجرد هجرة ملهاش اي بعد سياسي، هروب من الحياة الصعبة او طرد من الدول الأوروبية واللي كان منتشر في الوقت ده. سنة 1896 ظهر صحفي وكاتب نمساوي يهودي الديانة اسمه ثيودور هرتزل، اللي أصدر كتاب بعنوان الدولة اليهودية، واللي فيه باختصار بيطرح فكرة إنشاء وطن لليهود. ودي كانت أول ظهور للحركة الصهيونية بشكل رسمي قدام العالم. من أكتر الداعمين للحركة الصهيونية في الوقت ده كانت بريطانيا، ويقال إنها اقترحت عليهم 4 دول لتأسيس دولتهم زي الأرجنتين وكينيا وأوغندا وفلسطين.
ولكن بعد محاولات وبعد استكشاف كتير وتفكير كتير، هرتزل كان متمسك بفلسطين، وده ببساطه لان فلسطين هي ارض خصبه لزراعه هدف ديني قوي داخل عقول اليهود، اللي هم اصلا معظمهم كان هيكون مزدوج الجنسيه، جنسيته القديمه اللي اتولد بيها والجنسيه الجديده اللي هتاسسها الحركه الصهيونيه، زي يهود المانيا مثلا. واحد هو عاش واتولد في المانيا، اي نعم هو تعرض للاضطهاد والظلم، ولكن هو الماني. ازاي تقنعه انه ياخد جنسيه بلد تانية وتقنعه انه يدافع عنها بدمه وبروحه؟ صعبه. لكن لو قلت لك انت بتدافع عن ارض الميعاد، الارض اللي ربنا خد ميثاق علينا في ديننا ان نرجع لها تاني، مش هتبقى احسن؟ هتبقى اقوى. الصهاينه بيزعموا على حته ان فلسطين هي اسرائيل، فبالتالي هم اصحاب الارض، ارض الميعاد، الارض اللي ربنا خد ميثاق على سيدنا يعقوب ان قومه يرجعوا لها تاني. لكن اصلا يهود اوروبا اللي موجودين دلوقتي هم مش من نسل سيدنا يعقوب. يهود اوروبا اللي موجودين في العالم دلوقتي واللي موجودين في اسرائيل مش هم الناس اللي عاشت في فلسطين. وده مش كلامي، في كتاب اسمه اليهود انثروبولوجيا لجمال حمدان بيقول فيه ان اليهود المعاصرين دلوقتي لا ينتمون ليهود فتره ما قبل الميلاد. اكد على كلامه ده الكاتب المجري ارثر كويسلر. ده غير ان عالم الاثار الاسرائيلي زائيف هيرزوغ طلع ونقد نظريه ارض الميعاد سنه 1897، وبعد سنه من صدور كتاب الدوله اليهوديه بيتم انعقاد اول مؤتمر صهيوني في بازل بسويسرا، اللي بيدعو فيه هرتزل بشكل واضح وصريح انشاء وطن يهودي على ارض فلسطين. ده ما كانش المؤتمر الوحيد، وفضلت المؤتمرات الصهيونيه تنعقد على مدار السنين، وفي المؤتمر الخامس تم تاسيس جويش ناشونال فاند، صندوق الاستثمار اليهودي، الغرض الاساسي منه شراء الاراضي في فلسطين. فضل الوضع مستمر بالشكل ده، وفضلت خطط الصهاينه ماشيه بنفس الطريقه لحد 1917، السنه اللي حصل فيها وعد من اغرب الوعود، الوعد المشؤوم، الوعد اللي اطلق عليه التاريخ وعد من لا يملك لمن لا يستحق، وعد بلفور، وعد صريح من وزير خارجيه بريطانيا باقامه وطن لليهود في فلسطين. تنظر حكومه صاحب الجلاله بعين العطف الى اقامه وطن قومي للشعب اليهودي في فلسطين، وستبذل غايه جهدها لتسهيل تحقيق هذه الغايه، على ان يفهم جليا انه لن يؤتى بعمل من شانه ان ينتقد من الحقوق المدنيه والدينيه التي تتمتع بها الطوائف غير اليهوديه المقيمه في فلسطين، وعلى الحقوق أو الوضع السياسي الذي يتمتع به اليهود في أي بلد آخر. بعد الوعد ده الهجرات زادت بشكل جنوني جدا، بقى توجيه رسمي من الحركة الصهيونية لليهود بالانتقال إلى فلسطين، وبدأوا يستغلوا الحوادث والظلم اللي كانوا بيتعرضوا له في أوروبا ويسوقوا بيه على كل التوجه لأرض فلسطين. Adding to the present Palestine troubles, more illegal immigrant ships arrive in Haifa harbor. On board, cargoes of refugees take their first look at the land they are determined to enter at any cost. Although conditions on board were bad, سنة 1928 الهجرات كانت بتزيد أكتر وأكتر، وتملك اليهود الأراضي كان بيزيد عن المعتاد، لكن المرة دي كان الموضوع تحت حماية بريطانيا. وصل نسبة اليهود الموجودين في فلسطين في الوقت ده ل 16%، ونسبة تملكهم للأراضي الفلسطينية كانت 4.2. هنا الشعب الفلسطيني كان رافض لكل اللي بيحصل، لحد ما جه في لحظة وقرر إنه يثور بانتفاضة وطنية ضد الحكم البريطاني سنة 1936. who decided on a general and a complete strike until the total and immediate stoppage of Jewish immigration is brought about and until the government introduces an essential change in its present. فضلت الثورة دي مستمرة 3 سنين، للأسف ما حصلش أي حاجة. فضلت الهجرات مستمرة، وفضلت نسبتهم بتزيد، وتملكهم للأراضي بيزيد أكتر وأكتر. سنة 1940 وصل نسبة اليهود في فلسطين ل 31%، ونسبة تملكهم للأراضي وصلت 6%. في الوقت ده بقى كانت الحرب العالمية بدأت تسخن، وهتلر كان بيقود الحزب النازي بحملة تطهير عرقي لليهود في كل الدول اللي بيحتلها. جمع كل اليهود الموجودين في ألمانيا أو الدول اللي احتلها ووداهم مكان بعيد، بدأ في تعذيبهم، وانتهى بيهم الأمر إنه أدخلهم محرقة جماعية منظمة، ودي كانت من أبشع الجرائم اللي شهدها التاريخ تحت مسمى التطهير العرقي، واللي هي ببساطة محاولة لإبادة عرق من الناس بشكل كامل، بشكل وحشي وإجرامي وبدون رحمة. هذه الحرب هي حرب مجنونة مختلفة عن كل الحروب التي قمنا بتغطيتها خلال الأعوام السابقة، بما في ذلك استهداف الصحفيين، عشرات الصحفيين ما بين شهيد وجريح. واللي هنا كانت دعاية حلوة جدا للحركة الصهيونية انها تسوق وتدعو الناس اكتر انها تهاجر لفلسطين. فضلت الهجرات تزيد، فضل تملكهم الأراضي يزيد، وده طبعا كان بدعم من بريطانيا. وفجأة وسط كل ده تسحب بريطانيا ايديها من الموضوع ده وتلغي انتدابها على فلسطين سنة 1947 وتسيب القضية للأمم المتحدة. ولو انت ما تعرفش ايه هي الأمم المتحدة، دي منظمة دولية تأسست بعد الحرب العالمية الثانية.
هدفها الرئيسي هو الحفاظ على الأمن والسلام بين الدول واحترام حقوق الإنسان للجميع دون التمييز بسبب عرق أو لغة أو دين أو جنس. المهم الأمم المتحدة قررت إنها تحل النزاع بين فلسطين والدولة الصهيونية، وقررت إنها تعمل تقسيمة للدولة، دولة عربية لأهل فلسطين ونعمل دولة يهودية للكيان الصهيوني ونخلي كيان القدس مستقل. وطلعت قرار رقم 181 بتاريخ 29 فبراير سنة 1947 اللي بينص عليه تقسيمة فلسطين، دولة عربية لفلسطين بنسبة 42.3% ودولة يهودية بنسبة 57.7%. حلو لحد هنا؟ حلو. لا مش حلو، رغم انه قرار مش عادل وفي ظلم للشعب الفلسطيني. حد جه وشاركك في ارضك وهو ملوش اي حق في ده، ويا ريت كمان خد النص، ده خد اكتر من النص. الغريب بقى في الموضوع على الجانب التاني، الصهاينه ما اكتفوش بده وبداوا يهاجموا الناس في الجزء بتاعهم. بدات العصابات الصهيونيه المسلحه تهاجم القرى وتبدا تعمل عمليات تهجير قصري ليهم وتطردهم من بيوتهم وانشاء مستوطنات داخل اراضي فلسطين. تبعي ولادتي 15 نفر ذكوره وصبيان، بنات واولاد، وما لهم مش الا الله رزقتنا على هالزيتونات. يعني لما تاخذوهن وتحطوا فيهن دور، وين نروح احنا؟ وين نعيش؟ في دور نروح في قضيح منا. هذا الزيتونات مدارنا وهذا بصحيش هذا يخبط فيه. وين ندور؟ وين نهج؟ بدنا نعيش احنا نخاره، بدنا نعيش. خرجوا اكتر من 750,000 فلسطيني من بيته ودمروا اكتر من 530 قرية. وعلى الرغم من اللي كان بيحصل ده ما كانش قانوني، الا ان الامم المتحدة ما عملتش اي حاجة. وفجأة تحولت العصابات دي لجيوش وبدأ يظهر اسلحة متطورة اكتر، وفي وقت قصير جدا ظهر جيش قوي لحد يوم 14 مايو يوم النكبة. اليوم اللي أعلن فيه الكيان الصهيوني إعلان دولة إسرائيل رسميا بتقسيمة جديدة ومختلفة تماما عن اللي أقرته الأمم المتحدة، وده ما كانش قانوني، وبرضه الأمم المتحدة سكتت. يوم 15 مايو سنة 1948 اجتمعت 6 دول فيما يسمى بالتحالف العربي وأعلنت الحرب على الكيان الصهيوني، ولكن للأسف انهزم. وبعد سنة في 1949 يتم إعلان وقف إطلاق النار وتنتهي الحرب بهزيمة التحالف العربي، وتفضل إسرائيل تتمادى بسلب الأراضي والتهجير للمواطنين والتوسع أكتر وأكتر لحد ما وصلت نسبة الدولة الصهيونية إلى 80%. هنا بقى الأمم المتحدة انتفضت وقالت كده كتير، طلعت قرار بتدين فيه إسرائيل بكل اللي بيحصل ده وألزمتها إنها ترجع للتقسيمة القديمة، لكن إسرائيل ما سمعتش الكلام وكملت في توسعاتها عادي جدا ولا كأن أي حاجة حصلت. 5 يونيو سنة 1967 بدأت أحلام إسرائيل التوسعية تزيد. في الوقت ده كانت هضبة الجولان في سوريا مصدر خطر ليهم، هضبة عالية وكشفة جزء كبير جدا من إسرائيل، أي حد يهجم على إسرائيل منها هتكون نقطة ضعف ليهم، وعشان كده أعلنت النية على الهجوم على سوريا. عشان في الوقت ده كان في بين مصر وسوريا اتفاقية دفاع عربي مشترك، وهي باختصار إن مصر وسوريا والأردن والعراق ولبنان أي هجوم على أحد أعضاء الاتفاقية فهو هجوم على الكل، والجميع ملزم إنه يدافع عنه. فبالتالي لما إسرائيل تعلن الهجوم على سوريا فهي كده أعلنت الهجوم على باقي الدول وتمت الحرب، ولكن للأسف انهزم. وانتصرت إسرائيل في الحرب دي وخدت هضبة الجولان وسيطرت على كل أراضي فلسطين وخدت شبه جزيرة سيناء اللي قدر الجيش المصري يستردها بعد كده في حرب أكتوبر ويحصل بيننا معاهدة سلام ويخرج آخر جندي إسرائيلي من مصر. فضلت الحرب مستمرة بين الفلسطينيين والكيان الصهيوني اللي كان محتل كل أراضي فلسطين. فضلت المقاومة شغالة، فضل رفض الفلسطينيين للصهاينة في أراضيهم لحد ما اشتعلت اول انتفاضه. مواطنين طفح بيهم الكيل خرجوا يقولوا لا في وش الصهاينه. كل اللي يملكه هو حجاره بيرميها على الجنود الاسرائيليين. استشهد فيها 1300 فلسطيني وقتل 160 اسرائيلي، ودي ما كانتش الانتفاضه الوحيده لشعب فلسطين. سنه 1993 يتم عقد اتفاقيه اوسلو بين منظمة التحرير بقيادة ياسر عرفات ورئيس وزراء إسرائيل شمعون بيريز، واللي تمت في أمريكا وحصل بينهم اتفاقية مشتركة. باختصار الاتفاقية دي بتنص على إن إسرائيل تعترف بدولة فلسطين وفلسطين تعترف بدولة إسرائيل، والاثنين يعيشوا مع بعض بسلام، لا ده يجي ناحية ده ولا ده يجي ناحية ده. كمان الاتفاق بينص على إن إسرائيل تنسحب تدريجيا من قطاع غزة والضفة الغربية علشان يرجع نسبة تملك الإسرائيليين فلسطين 80% والفلسطينيين 20%. كمان الاتفاقية كانت بتنص على إن إسرائيل تسيب فلسطين تأسس حكومة تنفيذية في الأجزاء اللي هتسيبها زي قطاع غزة والضفة الغربية. اختلفت الآراء في فلسطين وكانت ردود الأفعال مختلفة. حركة فتح وهي منظمة التحرير الفلسطينية واللي هي ببساطة كانت السلطة الموجودة في الضفة الغربية كانت موافقة للقرار دوت وما عندهاش أي مشكلة.
اما حركه حماس، حركه المقاومه والسلطه اللي كانت موجوده في قطاع غزه، واللي هي اصلا لا تعترف بالكيان الصهيوني ولا تعترف بتملكه لاي شبر من اراضي فلسطين، كانت رافضه تماما لكل اجزاء الاتفاقيه. تكاد تحس بقى ان المشكله دلوقتي بين حماس وفتح، لو المشكله اتحلت ما بينهم كده الفلسطينيين هيعيشوا بسلام والدنيا لطيفه. لا، في وسط ده كله اسرائيل كانت مكمله في مخططها عادي جدا، ولا كأن اي حاجه حصلت، ولا كأن في اي اتفاقيه تمت، وفضلت تكمل في طرد المواطنين من بيوتهم والاستيلاء على الاراضي. اسرائيل في الوقت ده كانت بتسوق في العالم كله اي مواطن يهودي، تعالى اسرائيل احنا بنضمن لك باسبور وجنسيه وبيت. Jacob, you know this is not your house. Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? Why are you yelling at me? I didn't do this. I didn't do this. But it's easy to yell at me, but I didn't do this. You are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. No one is allowed to steal it يا عمي. عدم التزام اسرائيل بالاتفاقيه دي اثار الشعب الفلسطيني، وزود الموضوع اكتر ان رئيس وزراء اسرائيل يقارن دخل المسجد الاقصى ومعاه 1000 جندي وكلهم دخلوا بالجزم. صار الفلسطينيين جدا وبداوا يرموه بالحجاره، ورد عليهم الجنود بقنابل مسيله للدموع ورصاص مطاطي. استشهد في اليوم ده 7 فلسطينيين و250 جريح، واتصاب 13 جندي اسرائيلي. ودي كانت بدايه الانتفاضه الثانيه اللي استشهد فيها محمد الدره في واحد من ابشع المشاهد اللي شفناها وقت الحروب في غزه. استمرت الانتفاضه دي 5 سنين، اتصفى فيها معظم قادة فلسطين، وتم اعتقال قرابة 126,000 أغلبهم أطفال على حسب كلام هيئة شؤون الأسرى والمحررين. سنة 2006 حصلت انتخابات تشريعية في فلسطين وفازت بيها حماس، اللي بالمناسبة لحد الفترة دي ما كانتش مصنفة إنها حركة إرهابية، لكن ده ما كانش عاجب لا الأمريكان ولا الصهاينة، واشتعلت الحرب من تاني وحصلت حروب تاني بين الطرفين. حماس كانت متولية الدفاع عن أراضي فلسطين، وبدأوا الطرفين يضربوا بعض صواريخ ويحاربوا بعض لحد ما اشتعلت حرب غزة 2006، واللي بالمناسبة ما كناش نعرف عنها أي حاجة لحد ما أبو تريكة قلع التيشيرت وكان مكتوب عليه تعاطفنا مع غزة باللغتين العربية والإنجليزية. انتهت الحرب دي واستشهد فيها 1300 فلسطيني وقتل 13 إسرائيلي، وفضل الوضع مستمر بالشكل ده، حروب وهجمات من الطرفين. فضلت الحروب مستمرة وفضل سلب الأراضي والحقوق مكملة. أعتقد إن أنا محتاج فيديو أطول من كده عشان نحكي كل الحاجات اللي حصلت من مذابح وحروب ومناوشات وصواريخ بتضرب على مدنيين وقصف المستشفيات وطرد وتهجير وظلم. كل فلسطيني ساب بيته مهجر كان بياخد معاه مفتاح بيته، وكأن ده رمز للعودة من تاني في فلسطين. كتير من الفلسطينيين مهجرين ومشردين في العالم، موجود مع كل واحد فيهم مفتاح بيته في فلسطين، بيورثوه لعيالهم جيل بعد جيل، وكأنه ده رمز للعودة. هيجي يوم ويرجعوا، هيجي يوم والأرض هترجع لأصحابها. بس يا سيدي، وهي دي قصة فلسطين، قصتي وقصتك وقصتنا كلنا. فقل لا تصالح ولو قلدوك الذهب. أترى حين أفقر عينيك ثم أثبت جوهرتين مكانهما، هل ترى؟ هي أشياء لا تشترى.